في يوم من الأيام عاش رجل وزوجته حياة سعيدة في وئام تام وحب. في كل البلاد كانوا يعتبران أفضل نماذج الحب الزوجي، وكانا من عادتهما ألا يطفأ الضوء في منزلهما، بل يتركاه مشتعلا طوال الليل. وفي إحدى الليالي بينما كان الملك والملكة ينظران من نافذتهما العالية إلى المدينة النائمة، لاحظا نور منزل الزوجين يلمع من بعيد. أصبح حبهما الزوجي المعروف موضوع النقاش بين الزوجين الملكيين، حيث أصر الملك على أنه كان بسبب فضيلة الزوج. كانا هو وزوجته في وئام تام، وأصرت الملكة على أن ذلك كان بسبب فضيلة الزوجة. قرروا إجراء اختبار ومعرفة الحقيقة. وفي اليوم التالي أرسلت الملكة إحدى خادماتها إلى الرجل قائلة إنها وقعت في حبه، وسوف تصبح زوجته إذا قتل زوجته الحالية. أجاب الرجل: لن أفترق عن زوجتي ولو بكل العالم، أنا راض بما قسمه لي القدر، لن أستبدل زوجتي ولو ب1000 ملكة. وفي اليوم التالي أرسل الملك خادما لزوجة الرجل قائلا إنه مفتون بجمالها ويريد أن يجعلها ملكة إذا كانت ستقتل زوجها الحالي. صرخت المرأة: هل هذا صحيح حقا؟ هل هو صحيح حقا؟ أجاب الخادم: نعم، هذا صحيح. ثم قالت المرأة: حسنا، سأقتل زوجي هذه الليلة بالذات، عندما ترى أن نورنا قد انطفأ الليلة، فاعلم أنني بدأت في قتله. فأخبر الخادم الملك. الملك أمر رجاله بالاستعداد والذهاب لإنقاذ الرجل إذا انطفأ الضوء حقا. في المساء عاد الرجل إلى المنزل بعد العشاء. تبادل الزوج والزوجة حديثا لطيفا كالعادة، ووضع الزوج رأسه في حضن زوجته فنام. وضعت المرأة حلقة حبل حول رقبته وأطفأت النور، وبدأت في سحب الحبل، فاختنق الزوج المسكين قبل أن يأتي رجال الملك لإنقاذه. وقد أدى مقتل أحد أفضل رعاياه إلى حزن الملك بشدة، لدرجة أنه بعد ذلك كره جميع النساء من أعماق روحه، ولم يستطع النوم في تلك الليلة. وفي الصباح الباكر اتصل برئيس وزرائه قائلا: اليوم سأذهب للصيد، يجب عليك إعدام جميع نساء البلاد كبارا وصغارا قبل أن أعود إلى المنزل هذا المساء. كان لرئيس الوزراء أب كبير في السن، فذهب إليه وكرر أمر الملك الفظيع. فقال العجوز المسن: لا تطيعه، سأكون المسؤول، اذهب واختبئ لبضعة أيام. من غضب الملك. في المساء عاد الملك من الصيد ورأى نساء المملكة ما زلن على قيد الحياة، فغضب واستدعى رئيس وزرائه لحضوره. ظهر العجوز المسن أمام الملك واقفا على عكازيه. قال الملك: أين ابنك؟ أريد قطع رأسه أولا قبل النساء. قال العجوز المسن بصوته المرتجف:
اسمح لي أن أخبرك بتجربة لي، ثم نفذ أمرك. سمح له الملك بالتحدث، وأعطى في نفس الوقت الأوامر للجنود ليكونوا جاهزين لذبح النساء. قال العجوز المسن: كنت رئيسا للوزراء في عهد والدك. ذات يوم ذهبنا للصيد، لقد ضللت بسبب الغبار، واقتربت من قرية على الجانب الآخر من الغابة، وسرعان ما لحق بي فارس مجهول، أمسك بي ورفعني من مؤخرة حصاني، ووضعني أمامه على سرج حصانه، وربطني بحبل. لقد كان فارسا قويا جدا. وسرعان ما وصلنا إلى مقبرة، حيث ترجلنا لفترة من الوقت. كان ينظر هنا وهناك، وتوقفنا في مكان معين، وبدأ في الحفر، وأمرني أن أجرف الأرض من بعده، وهكذا عملنا على حفر قبرين. ركبنا مرة أخرى ونزلنا عند سفح جدار القلعة، فربطني بعناية إلى سرج حصانه، وتسلق بنفسه الجدار. وبعد بضع دقائق ألقى من أعلى الجدار جثة قتلت للتو. نزل ووضع الجثة على حصاني، وأخذها وأخذني إلى القبور التي حفرناها، فشعرت بالرعب، واعتقدت أن أحد القبور يجب أن يكون للجثة والآخر لي. ولكن لدهشتي قام بفك قيودي، وطلب مني أن أساعده في دفن الجثة، وهو ما فعلته. ثم التفت إلي وقال: إنني أعرف من أنت. أنت رئيس وزراء تلك المنطقة. استمع لي الآن، واذهب وأخبر الملك قصتي. أنا امرأة، وكان لدي حب لا حدود له لزوجي، هذا الأمير الحقير الذي دفنا جثته للتو. بعد أن وقع في حبي قتل زوجي ليفوز بحبي، وعندما لم ينل حبي أراد قتلي، فهربت منه ومن المدينة إلى ملككم الذي حماني من القتل ولم يسلمني له أبدا. ولكني أقسمت أن أقتل القاتل وأدفنه تحت قدمي زوجي، ثم اختفت إلى الأبد. ثم قال العجوز المسن للملك: إليك مثال الزوجة المخلصة والشجاعة. إذا أعطتك زوجة الرجل الخائنة الفرصة لتأمر بقتل جميع نساء المملكة، فلتكن هذه المرأة وسيلة لإنقاذ جميع الإناث من المذبحة الفظيعة. لماذا تموت العديد من النساء الصالحات بسبب شر امرأة واحدة؟ عندها ألغى الملك الأمر، ولم يقتل إلا زوجة الرجل. كما ترى في الحياة وفي حياتك، مثلما قال والد رئيس الوزراء: لماذا تموت العديد من النساء الصالحات في قلبك بسبب شر امرأة واحدة؟ إذا تعرضنا للخيانة من قبل شخص واحد نحبه، سواء كان رجلا أو امرأة، فلا ينبغي لنا أن نكره الجميع، لأن الجميع يستحق فرصته الخاصة. امنح كل امرأة وكل رجل فرصة لإثبات صلاحهم وحبهم، ولا تدع قلبك يعمى مع الغضب والكراهية. وهذا هو الدافع وراء هذه الحكاية والقصة.